العصف الذهني أو البرينستورمينج من أهم الاستراتيجيات اللي بتستخدم لتوليد كميات ضخمة من الأفكار الإبداعية اللي كتير منها بتبدو أنها مجنونة للوهلة الأولى. عشان كده لا يجب انتقادها أو الإشادة بيها، لأن نقد الأفكار المطروحة أو تحليلها هيقلل من مشاركة الأفراد بأفكارهم. واقتراحات المشاركين بعد كده بتساعد على ترتيب الأفكار دي عشان تظهر بشكل مفيد، وإنك تقدر تلاقي علاقات تربطها ببعض وطرق لتنفيذها على أرض الواقع. نشأة العصف الذهني. المصطلح ده ظهر لأول مرة على إيد واحد اسمه أليكس أوزبورن، وده كان شخص أمريكي متخصص في صناعة الإعلانات، واللي فكر في عمل جلسات تفكير جماعي للموظفين بتوعه عشان يجمع أفكار مبدعة لحملاته الإعلانية، ولقى إن الطريقة دي طريقة ممتازة وبتجيب نتائج مذهلة. بعدها ألف كتاب سماه Applied Imagination، اتكلم فيه عن استراتيجية العصف الذهني وأهم تقنياتها وطرق تطبيقها. والعصف الذهني ممكن يتم بصورة فردية أو بشكل جماعي. لو بتتم بشكل فردي فبيكون فيها شخص بمفرده بيدور على كل الحلول الممكنة لمشكلة بتواجهه، أو بيدور على أفكار إبداعية لحاجة عايز يعملها. والجلسة الفردية دي بتكون مناسبة لحل المشكلات الشخصية واللي الشخص فيها بيكون عايز يحتفظ بقدر من الخصوصية. والعصف الذهني الفردي كمان مفيد في حالة الكتابة الإبداعية زي كتابة القصص والسيناريوهات. اللي بيميز العصف الذهني الفردي إنك مش بتخاف من حكم الناس على أفكارك، وما بيكونش فيه أي مقاطعات من اللي حواليك، وبتفضل أفكارك تتدفق بشكل مستمر، وإنك مش بتستنى دورك عشان تقول رأيك. عشان تحقق أقصى استفادة من العصف الذهني الفردي، اختار مكان هادي ومريح، وابعد عن أي إزعاج أو ضوضاء، وجمع تركيزك واستخدم الخرائط الذهنية، وابدأ اكتب أي حاجة ممكن تيجي في دماغك بمنتهى الحرية. وبعد ما دونت كل الأفكار دي اقراها مرة تانية وراجعها، ممكن تلاقي أفكار جديدة ظهرت وانت بتراجع. وفي النهاية اختار أفضل الأفكار والحلول للمشكلة بتاعتك. أما العصف الذهني الجماعي وده النموذج الأكثر انتشارا واستخداما، وده اللي قامت عليه في الأساس فكرة العصف الذهني بتاعة أليكس أوزبورن من البداية، ودي بتتم في جلسات جماعية. والجلسات الجماعية دي بقى بتجيب نتائج مذهلة وفيض من الأفكار الإبداعية في وقت قياسي. عشان كده بتكون جلسات العصف الذهني الجماعي هي الحل المثالي لإيجاد حلول للمشكلات الصعبة والمعقدة اللي بنحتاج فيها لأكبر قدر ممكن من الحلول والأفكار. لأن الميزة الرئيسية من الجلسات الجماعية هو الكم الكبير جدا والمتنوع من الأفكار اللي بيتم طرحها. يفضل في الجلسات الجماعية أن عدد الأفراد المشاركة ما يزيدش عن 12 فرد، لكن في نفس الوقت ممكن تتم بفردين بس. المهم ان الاشخاص المشاركة يكون عندها القدرة انها تبدي رأيها بدون اي خجل وبكل حرية. ولازم يكون في شخص مسؤول عن تنظيم الحوار عشان محدش يقاطع التاني او يكون في عشوائية في الجلسة. في 7 خطوات عشان نقدر نقوم بجلسة عصف ذهني ناجحة. اول حاجة تحديد الهدف، والهدف ده ممكن يكون اننا نلاقي حل لمشكلة معينة او افكار لمشروع جديد او طرح حلول بديلة للتعامل مع موضوع صعب. وعشان الجلسة دي تكون ناجحة لازم يكون التركيز على مناقشة هدف واحد، ونقيم النتيجة اللي حصلنا عليها في نهاية الجلسة. 2. الحد الزمني. جلسة العصف الذهني المفروض انها ما تزيدش عن 2 ساعات بالكتير، بنراعي فيها تقسيم الوقت خلال الجلسة، يعني يكون في وقت محدد لبداية ونهاية طرح الأفكار، ووقت تاني لمناقشة الأفكار دي، ووقت محدد للخروج بالفكرة النهائية. وبنراعي ان يكون في أوقات كافية للراحة بين كل مرحلة والتانية. 3. المكان المناسب. يجب توفير مكان مناسب للجلسة، وياريت يكون مكان مختلف عن أماكن الاجتماعات الرسمية بالشركة، ونتأكد إن كل الأدوات اللي ممكن نحتاجها تكون موجودة عشان نقدر نخرج بأفضل نتيجة من الجلسة دي. 4. مشرف الجلسة. إن يكون في شخص مسؤول عن التنسيق والتوجيه خلال الاجتماع، ويفضل إن يكون شخص قوي الشخصية وعنده كاريزما، وإن يكون ليه كلمة مسموعة عند جميع المشاركين، ويكون عنده القدر الكافي من الوعي والقدرة على توجيه وتعديل مسار تدفق الأفكار خلال الاجتماع. تسجيل الأفكار. لازم يكون في شخص مسؤول عن تدوين كل ما يتم مناقشته خلال الاجتماع من أفكار وملاحظات. أحيانا بيتم التسجيل الصوتي أو تسجيل فيديو للجلسة، لكن التسجيل اليدوي بيكون أفضل عشان يتم عرض الأفكار ومناقشتها بشكل فوري أثناء الجلسة. التحليل والمراجعة. بيتم مراجعة الأفكار بشكل سريع واستبعاد الأفكار المرفوضة بشكل جماعي، واللي غالبا بتكون بعيدة عن الموضوع الرئيسي للجلسة. النقطة رقم 7 والأخيرة هي الخروج بالفكرة النهائية. بعد المراجعة والوصول للأفكار المقبولة بيكون اللي فاضل هو استخلاص الفكرة أو الحل النهائي، وممكن يتم دمج أكتر من فكرة مع بعض عشان نخرج بفكرة جديدة أو حل غير تقليدي.
كده احنا خلصنا ونكون قلنا اهم تفاصيل موضوع العصف الذهني او البرين ستورمينج. انت كمان تقدر تستخدم جلسات العصف الذهني لو حسيت ان افكارك خلصت ومش قادر توصل لحل، او انك محتاج تلاقي افكار وحلول بره الصندوق. شكرا على المشاهدة ونتقابل في فيديو قادم ان شاء الله.